عليكم البنات، كيف نتوما؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا باحوال طيبة. البنات اليوم ان شاء الله فيديو جديد. البنات غنشارك معكم واحد المقشر scrub اللي غتعدلوها البنات من الجسم ديالكم. هاد المقشر البنات اللي top وهائل، يعني فحال اللي غتشريوه على برا غتعدلوها البنات غير في الدار، وكيجي كيحمق وفيه الريحة كتحمق. المهم البنات اول حاجة غنسبق معكم شني الحاجات اللي ديت. مشيت عند العشاب اللي كيبيع داكشي ديال العطريه والعشوب وداكشي. ديت البنات مايزينا باش ان شاء الله مورا هذا الفيديو هذا غنعدل معكم بزاف د الوصفات الطبيعية، وان شاء الله ما تجي غير الجديدة البنات. نعدل معكم الوصفات الطبيعية، الوصفات ديال تبييض الوجه، وصفات دم الشعر. المهم البنات ان شاء الله بزاف د الوصفات باقي ماجين في الطريق. المهم ديت مايزينا، قلت نشارك معكم شنو ديت البنات مايزينا. هاي ديت هيدا بالعبار اولا تدوا الكرتونه اللي خصكم نتوما على حساب. ديت البنات هنا الكاكاو المر مع ديك الوصفة اللي شاركت معكم د الشعر. البنات هذه بعض المرات كنعدلها لعائلة خالتي، بعض المرات كنعدلها لا. البنات انا ما كنصبغش بالصفر، كنت كنصبغ في واحد الايام بالصفر اللي شحال نقول لكم كنت مدمنه على اللون الصفر. دابا لا، دابا صافي صبغت في الكحل، ما بقيتش كنزيد نصبغو نهائيا. ملي رجعت في الكحل صافي وقفت الصبيغه الصفر. المهم هذه ديتها زعما غير على حساب داك النهار كنت صبغت لها في الصفر باش عاود الغسله اللي موراها نعاود لها الصبيغه. هادشي اللي كاين. والبنات اللي بغاو الطريقة كيفاش تصبغوا يعني صباغه طبيعية، اللون يعني كيجيكم اشقر وفيه اللمعة البنات، وكيجي يعني فيه داك la brillance واللمعه. غتجبروها البنات في الفيديو، ماشي الفيديو اللي منزلاه قبل هذا، اللي قبل منه. الفيديو هذا اللي غنزلو جوج اللي قبل منه غتجبروا تما الوصفة كيفاش كتصبغ صباغه طبيعية. المهم ديت هادو غير على حسابها. هنا عندي الخرقوم بلدي وشبروا لي، وطبعا هذا الخرقوم هذا البنات طحنوا ليه على يدو داك العويدات، وكيطحنوا على يدو، ماشي الخرقوم عادي، الخرقوم بلدي البنات كيطحنوا لكم عويدات على يدو. هنا عندي الكاكاو المر. صافي شنو ديت اخر البنات؟ ديت القهوة. هانتوما القهوة البنات طحنا ليه على يدو. البنات هذه ماشي سريعة الذوبان، لا، القهوة اللي كتطحن طحنا ليه فيها الريحة يا البنات كتحمق حتى هي البنات بزاف، يعني كنعدلها les gommages. هذه البنات قهوة. بديت الصابون البلدي، الصابون البلدي عندي في الدار، ديت واحد 2 دراهم، ما عرفت 3 دراهم. المهم ديت غير شوية، اصلا عندي الصابون البلدي في الدار. ديت هذه بيكربونات الصوديوم، كنحتاجها في ال manucure pédicure، كنحتاجها البنات بزاف في البيديكور، وحتى ملي كنجي كنعدل المانيكور كنحتاجها بزاف هاد بيكربونات الصوديوم. صافي ديت هاد oxydant دي 30، وديت النمرة 40 البنات عندي فوق الطابله من داخل. عندي البنات ديت 30 وديت 40 كنحتاجهم هادو. صافي شني اخر البنات؟ هادو اللي مهمين. شوفوا البنات l'avocat وحده l'avocat وحده ديت. هادي البنات هادي قلت غنعدل معكم شي ماسك، ساعات كنعدلو معكم على حسب الترطيب ديال الوجه. المهم ديت غير واحدة. البنات بالنسبة للمكونات عاود لي ديت اخرين. هادي البنات النيله الزرقاء، كتشوفوا في هذا الحجير هذا، هادي البنات اللي اصلية وال vraie اللي اصلية البنات. الا ما كانتش النيله الاصلية بلا ما تديوها، لان كتكون اصلا هي غير كتعادل مثلا على الوجه ديالك اولا على الجسم ديالك كتخلي لك الزروقيه. هذيك البنات كتكون ماشي طبيعية وما كتكونش ال vraie، ما كتكونش الاصلية. هادي البنات ها نتوما هاد الحكيك هذا ديتو غالي، يعني كيكون الاصلية كتكون زايدة شوية في الثمن، ولكن البنات كتكون الاصلية. ديت هذا القجير هذا، وديت البنات هذا القجير هذا ديال العكر الفاسي. حتى العكر الفاسي البنات خصكم ديوه مع شي واحد لي confiance، يعني اللي كنت ثقة يعطيكم الاصلي. الا ما كانش الاصلي عاود راه ما يعطيكمش ال résultat. هادشي اللي كاين. المهم ديت هذا القجير ديال العكر الفاسي وهذا القجير ديال النيله الزرقاء. صافي هادشي اللي ديت. هنايا عندي البنات هنا زيت جونسون، زيت جونسون هاد ال rose هذا البنات دائما كنستعملو، ها هو زيت جونسون. بنات ما ديوش على الضفرين، الصفر بالخرقوم. هانتوما البنات هاد زيت جونسون. غنستعملو في هاد ال scrub اللي غنشاركو دابا معاكم. المهم البنات هادشي راه ما غنستعملوش في ال scrub كاملين طبعا، هادو غير شاركت معكم شنو ديت، جات l'occasion انني شاركت معكم شنو الحاجات اللي ديت. وان شاء الله في الوصفات اللي ماجين غنشارك معكم كل مثلا في واحد المايزينا، في واحد الماسكات غنشاركها معكم، بزاف ديال الحاجات غنشاركو معكم. هادشي اللي كاين. المهم رجع هادشي مطعوم، باقيين واحد الكبسولات البنات. وهنايا ديت كبسولات ديال فيتامين E. ها هي البنات ديت 5، ها نتوما فيتامين E ديت كبسولات 5 البنات، كتعمل بشحال 2 درهم واقيلا، 2 درهم الواحدة. ديت البنات غير 5 ديال الكبسولات ديال فيتامين E، حيت غنحتاجها في هاد ال scrub اللي غنعملو دابا. هادشي اللي كاين. المهم رجع هادشي دابا مطعوم البنات. وهاد ال scrub هذا نحتاجو حتى aloe vera. المهم خربقتكم البنات ياك، دخلتكم شي في شي. المهم بلاتي انا نوريكم المكونات اللي غنحتاجو لهاد ال scrub اللي خصهم يكونوا عندكم يعني في الدار باش نعدلو ال scrub مع بعضنا. حبيباتي انا رجعت لكم البنات. بالنسبة للكوك حتى هو ديتو، ها هو البنات كتشوفوه باقي عندي هنا في بلاستيكه، ديت شوية ديال الكوك. المهم نسبقوا ال scrub مع بعضنا. اول مكون غنعملو الكوك. الكوك البنات اللي عنده فوائد كثيرة، كيعطي la brillance. دابا البنات هنا ال scrub هذا اللي غنعدلو اللي غنشاركو معكم، هذا البنات ال gommage وال scrub من الجسم كامل، يعني ملي تدخلوا الدوشو تسالي تكون حكيتي غسلتي، فعاود ما تعمل gel douche، يعني غتعمل هذا ال scrub هذا غيكون مخلط déjà مع gel douche. ال scrub يعني تگومي le corps ديالك كامل وتشلل. هادشي اللي كاين. المهم البنات اول مكون عندنا هنا هانتوما الكوك. الكوك البنات اللي عنده دور كبير في ترطيب الجسم، وكيعطي البنات واحد الرطوبة، واحد الليونه le corps ديالنا كترجع فيه واحد الرطوبة ال top top، كترجع البنات بحال les bébés. هادشي اللي كان هذا المكون الاول. بالنسبة للمكون الثاني عندي البنات هنا سكر سنيده. سكر سنيده غنستعملوه في هاد ال gommage. عندي البنات هنايا في هاد المقشر عندي البنات هنا زيت جونسون، غنستعملو هاد ال rosé هذا زيت جونسون اللي حتى هو عنده فوائد كثير على le corps ديالنا، كيرطب لنا le corps ديالنا، كيحيد لنا ديك التشققات الا كانوا عندك في رجلك. المهم البنات غزال هاد زيت جونسون هذا اللي في ال rose، ما كنستغناش عليه نهائيا. وعندي البنات هنا aloe vera. aloe vera شوفوا البنات واش تعرفوني كنستعملها بزاف، ها نتوما كنستعملها شحال من هنا. هانتوما البنات aloe vera، هاهي aloe vera البنات ضروري حتى هي تمشيو عند العطار اللي تكون الاصلية البنات، الاصلية. الا ما كانتش الاصلية راه ما عطاتكش عاود النتيجة ديالها، خص ضروري الاصلية. هانتوما البنات انا كندي هذه الطاسه هذه وكدوز لك، وخص ضروري تقول لكم تكون الاصلية. والفوائد ديالها البنات aloe vera خطيرة في الترطيب ديال الجسم، كتحيد لك كتقشر لك الجسم ديالك. المهم top غزاله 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 هاد aloe vera. صافي هادو المكونات اللي عندي. عندي البنات هنا كبسولات ديال فيتامين E، ديت البنات غير واحد 5، خلاهم لي ب2 درهم الواحدة. صافي البنات. وعندي البنات gel douche، اي gel douche عندكم. المهم انا عندي هذا، ها هو ديال gel douche ديال coco هذا. نتوما اي gel douche عندكم، يعني ماشي بالضرورة زعما هذا اللي عندي انا، تقدروا تعدلوا اي gel douche. هادشي اللي كاين البنات. اول حاجة البنات شنو غنعدلوا، نتوما الا بغيتو تضاعفوا الكمية راه غتضاعفوا الكمية. المهم انا غنعدل الكمية اللي غنستعمل زعما في التدويش هاد المرة الماجه. عاود ملي كنبغي عاود نعدل، ملي عاود كنبغي ندوش عاود كنعدل scrub اخر. هيدا باش احسن تبقاو تعدلوه، يعني كل مرة تعدلوه باش كيبقى لكم مزيون، حتى داك الحبوب ديال السكر ما كيذوب لكمش. يعني ملي تكونوا باغيين تدوشوا تعدلوا هاد ال scrub ديالكم، ودغيا كتعدلوه زعما sur place تعدلوه، لان ساهل بزاف. حيت البنات الا خليتوه، يعني كنتو مثلا حتى الغسله اللي موراها التدويشه اللي موراها تجبروا ديك الحبيبات ديال السكر عيدوبوا. يعني من الاحسن ملي تبغوا تعدلوه عدلوه ملي تكونوا باغيين تدوشوا. هادشي اللي كاين. المهم البنات نغسل هاد المغروفه هادي حيت فيها aloe vera باش نعمل معكم السكر سنيده. حبيبات انا رجعت لكم البنات، خصت غير مغروفه. هانتوما البنات عندي هنا سكر سنيد، ها هي المغروفه الاولى، المغروفه الثانية، الثالثة، الرابعة. عدلت 4 د المغارف ديال السكر سنيده. هذه اول حاجة تعدلوا بنات، ساهل ساهل بزاف، ما حتى شي عادة تبقى تشريه، تعدلوا غير في الدار بمكونات بسيطة بزاف. شنو عندي هنايا؟ عندي البنات هنا الكوك غنعدل واحد. هانتوما المغرفه الاولى، مغرفه الثانية، مغرفه الثالثة. البنات كبارين، المغارف يكونوا كبارين. هانتوما 4 د المغارف ديال السكر سنيده و3 د المغارف ديال الكوك. شنو غنعدلو؟ ثالث حاجة شنو غنعدلو؟ غنشبرو هاد الكبسولات هادو، ها هما هاد الكبسولات اللي عندي هنايا البنات. نتوما من الاحسن ديو يعني يكون عندكم vitamine E في الدار. انا بنات غير حيتاش ما عنديش عليها زعما ما عليها زعما ما نزلتوش معاكم، حيت ديت البنات غير 5، ديت غير هيدا بالوحدة. نتوما من الاحسن ديو يعني تكون عندكم طاسه في الدار، يعني تبقاو تستعملوا بها مده طويلة. هانتوما ها الكبسولة الثانية الثانية. دابا عدلت 2 كبسولات، غنزيد هاد الكبسولة الثالثة، ها هي الكبسولة الثالثة. المهم غنعدل 5 د الكبسولات، ها هي هذه الرابعة. كنقطع البنات بالمقص صافي، ها هي الرابعة صافي. وباقا هذه ها هي الخامسة. هانتوما صافي، هانتوما البنات عملت 5 ديال الكبسولات ديال vitamine E. vitamine E اللي مفيد بزاف البشرة ديال الجسم ديالنا. صافي البنات، هانتوما المكون اللي غنعمل اخر. هانتوما كتشوفوا هنايا عندي aloe vera. aloe vera البنات غنعدلو، ها هي مغروفه الاولى ديال aloe vera، وغنزيدو مغروفه الثانية، 2 مغارف كبارين ديال aloe vera البنات يكونوا عامرين. ها هي، ما عرفتش واش بالكم ولا لا. هانتوما البنات ها هي 2 مغروفات كبارين ديال aloe vera، vitamine E عدلناه، vitamine E عدلناه. البنات كيبان لكم، كنتمنى يكون كيبان لكم. دابا البنات شنو غنعدل؟ غنعدل بالنسبة لزيت جونسون، غنعدل واحد هيدا واحد مغروفه كبيرة ديال زيت جونسون، مغروفه كبيرة ديال زيت جونسون. عرفتوا البنات هاد السكر كيحمق وكيخلي الريحة في الجسم ديالك كتحمق كتحمق. هذا بالنسبة لزيت جونسون، قلت لكم غتعدلوا مغروفه كبيرة ديال زيت جونسون، هذا اللي في الغوز. دابا البنات غنعدل النيله الزرقاء، حيتاش البنات هاد ال gommage، هاد المقشر اللي غنعدل معكم هو كيرطب en même temps، يعني غنستعملوا حتى هاد النيله الزرقاء، لان النيله الزرقاء كتوحدنا لون الجسم، كتحيدنا التصبغات، كتوحدنا اللون ديال الجسم، كتحيد البنات الطوابع الا كانوا في الجسم ديالك. المهم البنات غزاله النيله، كتحيد ديك الخلايا الميتة، غزاله غزاله. غنزيدو على هاد ال scrub en même temps، يعني هاد الكوك وهاد aloe vera اللي عملنا كتعطي الترطيب واللمعان le corps ديالنا. هانتوما البنات انا غنفتحها معاكم هاد النيله، وغنعدل واحد مغروفه كبيرة ديال النيله. صافي البنات هانتوما ديت واحد مغروفه كبيرة، وهذا عاود غنستعملو حتى المرة الماجيه، نقول لكم عاود غنستعملو معكم في واحد الوصفات اخرين. صافي البنات هانتوما ها النيله، هذا ال gommage هذا غيكون بالنيله، النيله اللي كتحايد، قلت لكم كتحايد لكم التصبغات، كتوحد لكم لون الجسم، كتحايد لكم الخلايا الميتة من الجسم. المهم البنات غزال غزال. واخر étape اللي غنزيدو هي البنات هي gel douche. انا عندي هذا ديال كوكو، وانتم من الاحسن ديوه ديال كوكو حيت البنات فيه الريحة كتحمق. صافي دابا نزيدو gel douche. هانتوما هذا البنات هذا هو المقشر ال scrub من الجسم اللي غزال البنات. هانتوما عرفتوا البنات كيحمق القوام ديالو، كيحمق كيحمق كيحمق. نزل لكم هنا باش يبان لكم مزيان. وساهل بحال اللي قلت لكم. هانتوما شفتوا المكونات ديالو سهلة بزاف بزاف. هانتوما البنات هذا هو ال scrub. هانتوما ال scrub بالنيله الزرقاء اللي خيالي وال top، اللي تقدروا نتوما تشريوه بواحد الثمن غالي. ودابا البنات عدلوه غير في الدار ديالكم بمكونات بسيطة، فيه vitamine E اللي عنده دور كبير حتى هو في توحيد لون البشرة، زيت جونسون كيرطبنا البشرة. المهم البنات هاد ال scrub هذا كيخلي لك واحد اللمعة واحد la brillance في اللحم ديالك فحال bébé، كيقشر لك le corps ديالك كامل. انا البنات الطريقة اللي كنعمل ملي كندوش وكنسالي ما كنعملش البنات gel douche، كنشبر gel douche كنعملو في السطال وكنكب عليا. لا البنات هاد الطريقة ديما كنعدلها. شنو كنعمل؟ كنشبر البنات هاد ال gommage هذا كنعدلو البنات ملي كنكون غندوش، حيت البنات الا خليتوه يعني يقدر يذوب لكم داك السكر، يعني من الاحسن تعدلوه النهار اللي غتكونوا غتستعملوه. هادشي اللي كاين. قلت لكم البنات شنو كنعمل حتى كنسالي بالدوشه ديالي مرة وكنحك وكنسالي، اعزكم الله حتى كنسالي كلشي. صافي البنات ما كتشبر كتبقى تقومي الجسم ديالك كامل بهذا ال scrub هذا ديال النيله الزرقاء، وهو en même temps هو كيكون فيه نتوما كتشوف كيكون فيه gel douche. صافي من بعد كنبقى نقومي اللحم ديالي كاملة، كنقومي هانتوما كنبقى نهيضه بال gommage بحركات بحال هيدا، كنقومي le corps ديالي كامل. هانتوما عرفتوا البنات هذا ال gommage بالنيله غزال غزال غزال، تعدلو غير في الدار. كتبقى تقومي هذوك الحبيبات ديال السكر وزائد الكوك اللي عنده دور كبير في ترطيب البشرة، كتبقى تقومي هيدا le corps ديالك كامل. هانتوما من بعد كتشلل عادي، كتغسل ما كتزيد ديك الساعة لا gel douche لا حتى شي حاجة، كتبقى لك الريحة كتحمق في اللحم ديالك. ومن الاحسن ديو gel douche يعني يكون بالريحه ديال الكوكو، كتخلي الريحة كتحمق في الجسم، كرجع لك la peau ديالك فحال les bébés، اللمعة la brillance. زائد ان حنا زدنا عليه حتى النيله اللي كيحيد التصبغات وكيحيد لكم الشوائب الا كانوا في الجسم ديالكم، الا كان عندكم شي les traces في الحبوب في الظهر ديالكم اولا شي حاجة، حيت كاين البنات اللي كيعانوا من هذا المشكل هذا، الحبوب كيكون عندهم في الظهر ديالهم اولا في اللحم ديالهم. البنات غزال هذا ال scrub ديال النيله، وقلت ضروري ما نشاركو معكم ما نبخلوش عليكم. وكنتمنى البنات حتى نتوما تشجعوني وما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، طبعا هذا فضلا وليس امرا، والله يخطيكم عليا. البنات وانا اي حاجة كنعرفها وزعما كتستاهل التجربة راه كنجي كنشاركها معكم. والله البنات ما كنبخلي لكم حتى شي حاجة اللي كنعرفها كنجي نشاركها معكم، حيت نتوما كتستاهلوا هادشي اللي كاين. المهم البنات هاد ال scrub هذا تعدلوا في الطويصه ديالك وتدخلوا معاك للحمام حتى تسالي وتعدل ال scrub المقشر الجسم ديالك كامل. après كتشلل بالماء. ايوا جيت تشوف البنات اللمعان بحال les bébés والرطوبة، يا سلام البنات. وبالنسبة للنيله من الاحسن ديوها يعني مع عند العطار اللي كتعرفوا يكون اصلية البنات، تكون اصلية حيت هي اللي مفيدة للجسم، الا ما كانتش الاصلية راه والو البنات. صافي البنات هذا هو ال scrub اليوم. شكرا على البنات اللي تزادوا عندي جدادين، لهلا يخطيكم عليا، وشكرا على الكومونتيرات المزيونه اللي كتخليو لي، لهلا يخطيكم البنات. وما شاء الله بغيت العائلة تزيد تكبر اكثر واكثر اكثر من دابا العدد اللي حنا فيه، حيت البنات عليا نوصلوا 1000 ان شاء الله يا ربي. بغيتكم البنات كاملين ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم باش هذا الفيديو هذا يطلع وتعم الفائدة هادشي اللي كاين. وان شاء الله فيديو جديد بالصحة والراحة. والبنات ما غتندموش على هذا المقشر، يعجبكم بزاف بزاف. انتم بالصحة والراحه، الله يعاون. حبايبي انا رجعت لكم البنات من بعد ما غسلت يدي. البنات بغيت غير نوريكم بان النيله الزرقاء الاصلية راه ما كتخليني زروقيه ني والو. ها نتوما البنات، هذا هو ال gommage اللي عدلت دابا غير على يدي، ما خلاني زروقيه ني والو. يعني الا كانت الاصلية كونوا اكيدين نهائيا واش تخلي لكم اللون حيت كاين شي بنات يقدروا يدخلوا يقول لك حقا النيله كتخلي اللون. لا البنات، هذيك الا ما كانتش الاصلية، الا كانت الاصلية مستحيل تخلي لك اللون في الجسم ديالك. انا غسلتو معكم البنات، ها ودي ان شاء الله غسلتو، قلت نمسح معكم الكاميرا. هادشي اللي كاين، بالصحة والراحة.